صباح الخير ميشا، صباح الخير خياتي. لا روتين تاع اليوم بيان سور نبداها شويه بعنايه بوتشي. اليوم حندير دي ماسك ناتوريل بور لو فيزاج برومييرمون، ومن بعد ندخلوا للطياب بيتو. الوغ انا نبدا بون بعد ما كنت نوض غسلت وجهي بروسيت سناني تو. انا نغسلو بهدايا تاع ابو سعد صابون سائل الوجه بلي فلور هدايا، ونستعملو هاد لو تروك نواسي به وجهي، نرغي به وجهي مليح الي براتيك. فوالا انا جوتيليز هذا تاع ابو سعد دو طون ان طون باردون جوتيليز سواليس. دونك هكذا بديت لو نيتواياج تاع لو فيزاج تاعي بروسيت مي دون، ومن بعد نجوز نبدا نابليكي لي ماسك ناتوريل اللي راح نبريباريهم. اوكي الوغ ا توت الوغ ان شاء الله. هنا بديت ندير هاد لو ماسك بلو تاع المروك، زينة العرايس، صابون نوار بلدي، وزالق بلو اي سيبرايا بالنيله الزرقاء والوداع، صابون تقليدي بلدي بالاعشاب الطبيعيه. هنايا راهو قالك نقاء وصفاء لكامل جسمنا، نديرو في الكور كامل الاول في العالم، صح هايله بزاف. هذه جابها لي راجلي هاد لابواط مي ولا غير دوماج ما جابليش زوج باسكو ما فيهاش بزاف، سورتو لا درتوها في الكور كامل تخلص تمتم. دونك ماذا بيا تكون عندي زوج. هايل هذا راني دايراتو دوكا، فوالا بزاف هايل. هاوليك زين العرايس تاع المروك الاول في العالم، ابارامون هاد لو مسيو اللي يخدمو. فوالا دونك هايل باسكو سي با لا بروميير فوا نستعملو، بليزيور فوا نديرو بزاف طوب هايل. راني دايراتو هنايا. صباح الخير حياتي، صباح الخير ميزامون، جيسبر كامل تكونوا بيان. لا روتين تاع اليوم ان شاء الله بديتها كوم راني ندير روتينات صيفيه، دي روتين استيفال. دونك بديت اليوم ما روتين بعنايه بالبشره ديالي باش نبدا نروح للشغل تاع الدار. دونك هنايا حبيت نوريكم برك هادوما تاع الكافيتير او بيان تاع نيسبريسو. هادوما انا ما نرميهمش، هادوما نخليهم ندير بهم ماسك لوجهي. دونك لو ماسك هاوليك كيما راهو القهوه هاديه، فوالا هاديك. دونك انايا راح نزيد لها شويه هاد الزيت اللي كنت قلت لكم عليها، فيها ان ميلونج تاع 4 زويل نورمالمون، لويل دو سيسام، لويل دو مونت، والويل دو فازلين وجونسون. خلط لهم هادي ندير بها لي ماساجيتو و با او ميم طون نقدر ندير بها هاد الوصفه هاي لي. فوالا جو ميلونج نزيد لها شويه ماء الورد. هي دو بريفيرونس يكون عندك هذاك الحر المليح، مي بيسك ما عندكش نورمال تقدري ديري هذا وتخلطيها تري بيان. انا ديجا راني دايره معكم ما راني دايره في ديجا ان ميم طون ماسك. نزيد لها رشات هاد تاع الماء، هاد لو ميسيلر مليح تاني. فوالا لو ميسيلر هذا مليح يشد الوجه. فوالا رشات هكا، رشات يكفو. ميم هدايا ومن بعد كي تكملوا تغسلوا لو ماسك تقدروا ديروه في وجهكم ثاني لو ميسيلر مع ماء الورد. فوالا نديرو ونرجع لكم. دونك فيه ديروا دو بو هكا تاع القهوه،
ديروا لها شويه زيت اللي عندكم، زيت الورد، زيت الورد ولا مع شويه ماء الورد، تخلطوا دي مكونات طبيعيه وديروهم ماسك يشد الوجه يشد البشره ينقيها. سورتو القهوه معروفه بلي تنقي لابو، سورتو هذه اللي مستعمله. دونك ديروه الماسك وردوا لي بالخبر. الوغ هنا بعد ما تهليت في وجهي درت لي ماسك تاوعيتو. حندير طعام اليوم كوم اليوم فوندردي، دونك قطعت الخضره ديالي واش راح نوتيليزي فيها كوم ليغوم ايتو. اوسي حبيت نوري لكم هاد القرعه هاديه اللي راح نكومبانيها مع لاصوص تاع الطعام، نديرها صوص حمراء ان شاء الله. دونك رايحه نقطعها ونكمل معكم ما روتين اتو تاع ان شاء الله. هنا راني درت اللحم تاعي مع البصل مقلاو على نار قليله. طبعا انا هذا حنديرو صوص روج، فوالا نخليهم يتقلاو. الوغ هنايا هاي اللي كي نقيتها، هذه هي القرعه تاع الصحراء جابها لي راجلي من غردايه. دونك جو نسي با شحال دير، مي هي مليحه لا سونتي، فيها لي فيتامين اللي كاينين في الكابويا. دونك بوكو بلوس فيها لا فيتامين سي، سورتو مع هاد لا بيريود اللي رانا فيها، ولا غير لقاها جابها مي ما على باليش لو بري تاعها. مي هاي اللي كي تقطعيها نورمال اون ديري قرعه، تنحي لها واحد لابو راهي تجي في الوسط شغل جايه ايبونج، تنحي لها شويه فيها واحد الزريعه بيضاء هكذايا. وهنا هاي ديك الخضره ديالي هذه قطعت شويه، وهذه درت لها بابي فيلم، دونك نخبيها في فريجيدير ما عنده ما يصرالها وتوتيليزيها لا بروشين فوا. انا جو بريفير الخضره تاعي تاع المرقه تاع الطعام ندير لها شويه فلفل الكحل وشويه تاع الملح، ونخليهم لو طون انا اللي نرميهم في القدره يكملوا مع اللحم. فوالا بعد ما فار رايح نديرلو الدهان ديالو. انا راح ندير ميلونج اونطر هذا الدهان حر، هذا جابولي راجلي تاني، وبين لابيل ندير ان ميلونج فوالا، كيما يقولوا نديرلو ليدام ديالو ونتلاقاو. اي فوالا الطعام ديالي راه واجد. المريقه حمرا الله الله، مع شويه البينه. حياتي بون لهاد العشيه ان شاء الله حبيت ندير بغرير تاع الميكسور. فوالا لهاد البغرير ان شاء الله نسحقوا 3 كيلات ولا كيسان تاع سميد رطب. انا راح نكيل بهذا كيلو به الماء وسميد، نسحق 2 خماره تاع الحلوى، نسحق مغرفه كبيره تاع فارينه، مغرفه كبيره سكر، ومغرفه كبيره ماشي معمره خميره تاع الخبز. فوالا
وقرصه تاع ملح تاني. دونك مغرفه كبيره خميره، مغرفه كبيره سكر، مغرفه كبيره فرينه، قرصه تاع ملح باش ما يجيكمش مسوس، 2 ساشيات خماره الحلوى، و3 كيسان سميد رطب راح نكيل بهذا الكاس، والميكسور بيان سور. دونك درت هنايا 3 كيسان تاع السميد، زدت معاهم مغرفه كبيره تاع الفرينه، نزيدو لا كونتيتي تاع السكر، بون نزيدو لا فارين، نزيدو 2 كيسان بليتو 2 ساشيات خميرة الحلوى، فوالا. القرصه تاع الملح بيان سور، باش ما يجيناش مسوس. ومن بعد نروحو نزيدو 4 كيسان تاع الماء، فوالا. وهنا نروحو نميكسيوهم، ميكسي كامل لي زانغريديون، نديرلكم هاد الرغوه نورمال، نكمل ميكسي هنا، فوالا. هاي ديك الحبه راهي طيب. فوالا لازم نقلحة الشريط صحة قهوتكم. خلاص دونك الزوات نتسلسل لي باك غرير خلاص وصلتني يعطيك الصحة. لا واش تكون غادي الناس نتوش ما عرفتش الساعة صح. ايوا نقاتيني دا وحدي كنا الساعة 3 هو صح ربي. ايوا صح. فوالا بهذا القهوه بهذا لاتاي بلوتو نوصلوا لافان تاع لا فيديو. جيسبر تكون عجبتكم. تلاقاو دون اون نوفيل فيديو. باي باي، بقاو على خير.